الخوت، اليوم ندير لكم vlog خفيف ظريف على الاثمنه هنايا في فرنسا، وغنوريكم الاثمنه شحال دايرين. الصراحة كاين الغلا هنايا مقارنة باسبانيا وروسيا والمانيا، وزايده شوية الدعوة بحال المانيا تقريبا. Intermarché هنا فين كنجيو نتقداو، Intermarché عشيري. ندخلو غنوريكم الاثمنه وكذا والسونات. بالنسبة لنا البصله ديال اورو 72 ب 10 دراهم وشي لعيبة ولا تما. المهم ضربوا الحساب، الماء خمسة فيها اخر 70 درهم، 70 درهم، 80 درهم، اورو 79، شي 20 درهم الكيلو. هاد البصله هادي ب 20 درهم. المهم داكشي فهمتي. هاد الخيار هذا داير شي 15 درهم، 16 درهم. هذا داير تقريبا 20 درهم. هادي دايرة 40 درهم، هادي دايرة شي 37 درهم. البنان 30 درهم. المهم داكشي غالي الصراحة مقارنة بإسبانيا، زايدين الغزال. طلبات ديال كاين خضرا هادي متصلحش. بالنسبة للتفاح داير هذا، المهم هذاك 2.90 أورو، 99 هذا 30 درهم. وهاد آخر شي 35 درهم. كنشوفو المطيشة والفريز، الفريز داير شي 50 درهم. هذا البواطة كيلو داير شي 5 درهم، حبة وحدة دي 2 أورو حبة تاني. ها هي مطيشة مغربية دايرة 30 درهم. هادي دايرة 45 درهم بحال هكا. دابا خوتي راه كنوريكم هادوك الأساسيات، فهمتي؟ ها بطاطا، بصلة، مطيشة، l'avocat، واخا ماشي أساسية نوري لكم بزاف. هما هادشي اللي كيتستورد. هذا دابا التمر، هذا ب 10 درهم، 12 درهم، هذا بشي 22 درهم ولا 24 درهم، هذا 50 درهم حتى 60 درهم. المهم هادشي كامل تقريبا وقيلا كيكون مستورد. اللوز و باقي مشاكل وطويل، هذا المهم ما كنوصلوش ليهم. باقي وقيته. هذا ب 5 أورو، شي 60 درهم، 65 درهم. ونديو معنا الفطور. بالنسبة للكومير هذا داير شي 10 دراهم، ها هو هذا تا هو تقريبا شي 10 دراهم. هذا هو رخيص فيها شي 6 دراهم. عندي داير شي أورو، داير شي 13 درهم، 13 درهم صغير. وجينا غادي نديو هاد المطيشة هادي، نقلبو واش ما مضروباش. دابا 16 الوحش. هادي ماشي زيت البلدية، هادي زيت البلدية 100 درهم ليطة. هاهي الليطة. هيا عاوتاني هنايا 11، 80 درهم، 110، 100 درهم، 12. المهم شي خدا عندهم هنايا 100 درهمات الليطة. غناخدو حنايا غير هادي. هي هي دايرة شي 15 درهم هادي الدراري. على علاه. وهنايا العطرية هادي. واخا ماشي بحال ديك العطريه عندنا بلديه ديال المغرب، ولكن المهم قاضي غرض. وهنا كنورات الروينه في الستونات 20 درهم، 10 درهم. هنايا كيتشوب 20 درهم. هنايا تقريبا نفس الاثمنه ديال المغرب. حنايا هنا السميك طالع، الخلصة طالعه، في المغرب هابطه، كيغليو في السلعه. هادي هي بلاصة البيموات وكذا. المهم انا كيعجبني هذا اللي غادي ندي. هاد اللعيبة تيدو ناضيين، هذا ديال الفروج كيعطيك خوخ مقطع ديال 20 درهم. دابا خوخ مقطع ولا تفاح مقطع ولا الفروي مخلط، ديك الربنين. خديت انا ديك النهار ديال الاناناس، هادي دايرة شي 20 درهم، مليحة واعره، فيها واحد العصير معاها، هذاك الماء ديال الاناناس بنين. المهم دابا حنا غنجيو غادي نشوفو الحليب ديال شي، لا مشينا ها الاثمنه ديال الحليب. بحال دابا هادي paquet فيها 6 وقيله شي 70 درهم، 80 درهم، هادي 70 درهم، 70 درهم، 100 درهم، 14، 140 درهم. المهم هانتوما كتشوفو، نديو هذا 5 bouchées شي 60 اورو، ولا نقدرو نديو غير هذا ديال 4، ما نحتاجوش بزاف. هادي بلاصة السكر داير اورو 41، 15 درهم هذا في كيلو. بالنسبة لهذا ديجي bouchée 17 درهم هذا. بالنسبة للفرماج هذا كنحتاجو انايا في الاخر، كنحتاجو في الطياب، كنديرو مع الدجاج ولا كنديرو مع مطيشة، كيجي ناضي الصراحة. موزاريلا ولا مع السمك ديال شي 16 درهم حتى 18. بالنسبة لهذا خوتي هو أرخص فرماج ديال شي 25 درهم، 26 درهم. ها هو عقل. بما أننا جمعنا التقضية وسالينا غادي ندوزو la caisse، ندوزو la caisse وغنمشيو بحالنا. هذا هو ال market فاش كنتقداو. من بعد ما تقدينا خوتي جانا مجموع 28 اورو اللي هي 280 درهم، فيها comer المسائل، هادشي كيبقى هنا. الله يقطع، الله يدير الخير. ما تنساوش اخوتي تدعموا خوكم باش كل مرة الجديد وطيحوا لنا افكار جداد. المهم الخوت نتمنى انكم تعمروا لنا les commentaires، بلاصة les commentaires و les likes، ودخلوا ديروا لنا abonner abonner abonner. يلا تحياتي اخوتي، نمشيو نضربوها بواحد التحسينه وتغوفلنا، وغنمشيو نتقداو واحد اللعيبات اخرين بحال الكفتة والصوصيط، وغنمشيو نطيبو الفطور اخوتي. صافي هادشي هو ال programme ديال هاد النهار هذا. يلا تهلاو.